اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم اخواتي الحبيبات الغزالات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بالف خير وصحة وسلامه وعافيه. الله يعافينا ويعافيكم. مرحبا بكم في عالم دوجا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد البيتزا، وبنفس العجينة غادي نشارك معكم هاد الخبز ديال الطوست و باش يفطروا به الصباح الدراري، وواحد السرديل اللي غادي نقليه بواحد الطريقة اللي سهلة. نبدا معكم. عندنا جوج كيسان ديال الدقيق ديال الحرش، الحليب دافي جهد 300 مليلتر. غادي نكتب لكم بالتدقيق المقادير، وكاس ديال الزيت مخلط بين زيت العود والزيت النباتية، ومعلقة ديال الخميره، ومعلقة السكر والملحه، وبيضه بحرارة الغرفة، تكون بحرارة الغرفة. غادي نبداو ان شاء الله. المهم بديت نخلط، درت الحليب وزدت عليه البيضة، وزدت عليه الخمارات والسكر باش يتفاعل مع الخميره، ومع مزربه الفيديو، ودرت دقيق الرطب بالتدقيق. درت جوج كيسان في كاس ونص. غادي نكتب لكم المقادير بالتدقيق في صندوق الوصف. يعني بديت نخلط تنعجن. في الاول درت ال fouet، ودروكا بديت نعجن بيديا، وليت نخبطها بيديا باش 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 تخفى، باش تعجن. يعني بديت نزيد داك نص كاس اللي قلت لكم. درت في الاخر تتجمعت ليا العجينة، وانا العجينة بغيتها اصلا تكون خفيفة ديال البيتزا. يعني بقيت نعجنها، اي تنخبطها فوق هذيك الجبانيه، ماشي كاع تنعجنها. يعني غادي نخليها ترتاح واحد شوي، غادي نخليها ترتاح. خليتها ارتاحت جهة 45 دقيقة، خليتها حتى خمرات، تجمعت حتى درت لا وجدت لا يعني غطيتها بواحد السبريبيطه نقية. يعني غادي نوجد دروكا la sauce. يعني la sauce عبارة عن مطيشه محكوكه، زدت عليها مطيشه، جوج معالق مطيشه الحك، واحد بزيره ومليحه، وشوية الزعفران. ودرت عاوتاني في مقلة اخرى درت فيها واحد شوية الفلفله مكرضه، déjà انا مكرضه دايرها في الثلاجة، واحد البصيله صغيرة، نص تاع صدر ديال الدجاج، بزيره ومليحه، وشوية الثومه، وزدت عليهم واحد شوية زيت العود. يعني رطيتهم فوق البوطه يتشحروا، ونفس الوقت تنحركهم، حيت تنحرك في المقله وتنحرك في الكسرونه ديال المطيشه. دروكا ندوزو للعجين، غادي نعريو عليه، هما غادي نحيد عليه السلوفان. طلعت العجينة ناجحة زعما 100%. شوف الفقاعات ديالها تتعبر على انها راه ناجحة ناجحه. Déjà انا درت واحد، سبقت الدراري مع جاو مع 12 من المدرسه، درت واحد جوج بيتزات اليوم هما الاولين، عاد من بعد عاد كملت التصوير. يعني نفرد هاد البيتزات فوق سطح العمل، حيت انا déjà درت واحد جوج بيتزات طابو من قبل من هادو، عاد درت. دروكا غادي ندير la sauce في هاد البيتزات الاخرين، غادي نخليهم اليوم تيجيو من المدرسة في العشيه. درت مطيشه اللي درت فيها شويه، عفوا قبيلة قلت لكم الخرقوم، راه ماشي الخرقوم، درت غير بزيره وشوية تومة ومليحه وشوية زعتر وزيت العود صافي. ماشي مع الزربه ديال الهضرة داكشي باش خرجت ليا الخرقوم، وراه ماشي الخرقوم. دروك راني ندير مطيشه في البيتزا الاخرى، غادي ندير فيها شوية الدجاج، داك الدجاج اللي شحرت من قبل، هو وديك البصيله وديك الفليفله، وزدت عليهم واحد شوية ديال الكفتة حيت درت عليهم mixte، بغاو فيها شوية حتى الكفته. ايوا غادي نكملهم وغادي نديهم ندير لهم الفرماج وغادي نديهم للفران يطيبوا حتى هما، يطيبوا حيت الفران اصلا انا من قبل كنت دايرة سخون، طابوا فيه دوك الجوج الاولانيين، هي ما صورتهمش هادوك في الاول، دروكا حيت كنت زربانه، دروكا عاد وليت عاد صورت هاد الجوج الاخرين. اني درت ليهم الفرماج، ها هما خرجتهم تبارك الله، عرفتي جات واعرة الصراحة الله، جاو مكرمله la pâte جات رائعة صراحة الله، ما شهيتها لكم. دروكا ندوزو ديك العجينه اللي بقات، درتها ليهم، درتها للدراري انهم باش يفطروا الصباح ان شاء الله. درت لهم خبز طاكوس، خبز طاكوس نيت نفس العجينة نيت ديال البيتزا، درت ليها داك الورق، ورق الطبخ، وخليتها زدت خمرات، عاوتاني زدت خمرات شويه، عاد دخلتها تطيب حتى هو حيت الفران سخون، الفران درتو من قبل سخون فاش طابو هذوك البيتزات. ايوا من بعد غادي نقدموه، غادي نقدمو، غادي نخليه، غادي نغطيه بعدا يعاود يرجع يخمر واحد شويه. يعني طيبته مازال سخون دروكا، درتو فوق هذيك الشبكة ديال باش يتهوى حيت سخون. طاب تبارك الله مزيان، انت جا مقرمل، جا بحال الكاطو ما شاء الله. قطعته واخا سخون، باش نقفل معكم الفيديو ما نبقاش دايرة. ها هو شتي تبارك الله جا زوين بزاف مفشفش. جا ناجح ناجح ناجحة la pâte صراحه، ناجحة العجينة مزيان تبارك الله ما شاء الله، ومحمر وزوين. درتو في واحد الطبسيل وخليته تا يبرد، قطعته وخليته تا برد، عاد درت ليه واحد السلوفان ودخلته نيت للثلاجه. فطروا به نيت الصباح الدراري، عرفتي عجبوهم صراحة الله، جا رائع. دابا ندوزو للحوت. عندنا السرديل، 1 كيلو تاع السرديل مغسلاه مزيان منقي، محيده ليه الجلدة، غسلته مزيان، حيدت ليه الجلدة، عرفتي خليت ليه ديك الهبيره ديالته، ودرت ليه واحد شوية المليحه وشوية البزار، وغادي نعصر عليه واحد نص حامضه. عرفتي راه تيجي رائع بزاف هاد الحوت، هاد السرديل هكا مع هي بزيره، هي شوية البزار وشوية ديال الملحة. حيت الدراري ما تيبغيوش، الا كان مقوم ما تيبغيوش ليا انا، ما تيبغيوش ليا السرديل هكاك، الا درتو لهم هكا تيبغيو تياكلوه بحال التشيبس. اني تنخلطو وغادي déjà انا دايرة المقله ديال فيها شوية الزيت، وغادي ندير ليه شوية الدقيق ديال الفرص، وغادي نبدا تنقليه. غادي تنهز وحيده نصيص وحيده بوحيده تنقليه، وناقص عليه البوطه شوية، ماشي مجهده باش ما يتشوطش ليا. ايوا دروكا منين كملت اني تنقلي تندير تنقلي ليهم دروكا منين جاو الدراري من المدرسة، حيت سبقت لهم البيتزا هي الاولى، وهاد الحوت قلت لهم بلاتي تنكمل التصوير ونقليه. ورافقتو لهم مع ديك الشلاضه ديال مطيشه والبصله، مطيشه salade marocaine، جاهم زوين. درت لهم المطلعات، داك البطبوط تقولوا ليه نتوما البطبوط، حنا تنقولوا ليه المطلع. المهم. كل كي تيقول ليه. المهم كملت هاد القلي ونشفتو ودرت فرشت ليه داك الورق ديال الطبخ وباش نشفو من هاد الزيت. واخا راه ما هزش الزيت كاع بزاف، ماشي بزاف هز الزيت، تيجي زوين، تيجي تياكلوه بعدا بحال الشيبس، جا بنين. جربوه راه رائع صراحة. طريقه سهلة وبسيطة صراحة الله، وما تيضرش، ما حيت ديك الجلدة ديال السردين شوية انا تضرني في المعدة، داكشي باش ندير ليها هكا، ولا تنديرو انا كفته مع مطيشه بهاد الطريقة، ولا تنديرو مع مطيشه، تيجي رائع. هو راه كاع ما هز الزيت داير. يعني كملت داكشي اللي بقى درتو وليت كلشي درتو في هذاك الدجاج وتنقلي ديك. قبيلة كنت ندير وحيده بوحيده، تيقولوا لي ماما سربي سربي سربي. المهم هو وجدتو، ها هو اصلا المطيشه والبصله وشوية القزبر، تتجي هاد الشليضه زوينة مع هاد الحوت هذا. وقلت لكم كي قلت لكم، وداك تندير لهم داك مطيلعات صغيورين، تيجي لذيذ بزاف. عاد جربوه راه رائع، يستحق التجربة وزوين. ايوا دروكا تنشكركم على المتابعة، وما تنسونيش من ال like وتابوناو معنا في la chaîne وتجربوا هاد الوصفات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.